لاعب الموسم هذايا باش نشوفوه مع النجم الرياضي الساحلي. اللاعب هذايا كان يبدا في forme ينجم يكون واحد من احسن اللاعبين باش نشوفوهم في البطولة التونسيه. وهنا نحكي على الجزائري الفرنسي سفيان شادر، جناح ايسر وينجم يلعب في اي poste في الهجوم، كما متوسط ميدان هجومي ولا حتى مهاجم ثاني. joueur متكنس على الاخر، قوي برشا في الواحد ضد واحد ويعرف يماركي من برا من 18 متر. الحقيقة ما جاش من فراغ، كان تكون في نادي اولمبيك ليون، لعب في فرنسا مع كليرمون وكان ضمن الفريق الصاعد لل Ligue 1. بعد مشي عمل تجارب في الدوري السويسري. المشكلة الوحيدة الحقيقة للملاعب هذا هي الاصابات اللي تعاودت برشا في مسيرته وما خلتوش يقدم. في فترة ما كان قريب برشا من المنتخب الجزائري، اما الاصابات هي اللي بعدته. كيما توا مثلا اخر مباراة الرسمية لعبها اللاعب هذايا كانت في فيفري 2025. نحكيو على اكثر من عام ونص والملاعب هذايا بعيد على الملاعب. اما في التربص الاخير نتاع l'Étoile، سفيان نجح باش يقنع الاطار الفني انه يخليه يقعد مع النجم الساحلي. اما الحقيقة بامكانيات الملاعب هذايا l'Étoile عندها الحق تجازف، خاطر كيما قلت لكم الملاعب هذايا كان يبدا في forme راهو باش يكون من احسن الملاعبيه الموجودين في البطوله.